السلام عليكم وليدات ناشطين ماشطين هما هادوك. بغيت نقول لكم شكرا على هاد لي كومونتير والدعوات الزوينين اللي كتخليو ليا. غنجرب ان شاء الله ما امكن نحط لكم الماكسيموم ديال الدروس وداكشي كامل اللي باقي. وايوب الرازقي عاد إليكم من جديد. السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الدرس ديال ريغولاريزاسيون دي برودوي اي شارج. اول حاجه قبل ما نبداو خاصنا نعرفوا واحد اللعيبه، واحد البرانسيب من لي سيت برانسيب ديال الكونطابيليتي اللي هو البرانسيب دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. هاد البرانسيب شنو كيقول لنا كل برودوي ولا شارج طرا في واحد العام بريسي خاصو يتكونطابيليزا في نفس داك العام. باغ اكزومبل شريت اون مارشانديز، مثلا شريت واحد ان لو دو مارشانديز مثلا ديال 10000 درهم في لاني 2020، خاصني نكونطابيليزيه في نفس لاني 2020. هذا هو البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. يعني اي شارج ولا برودوي طرات في واحد العام كتكون ليي لنفس داك العام وخاصها تكونطابيليزا في نفس داك العام باش تدخل ديك الساعه في الكود دو برودوي شارج ديال هذاك العام بالضبط. بعض الخطرات في الاخر ديال العام اشنو كيطرا، كتوصل مثلا لو 31 ولا لو 30 ولا لو 28 ولا شي حاجه في الاخر ديال العام. حنا ميمكنش لنا في الاخر ديال العام نحبسوا لاكتيفيتي ديال لونتربريز، كنبقاو خدامين. الوغ كنمشيو مثلا كنقدروا نتقداو، هذا غير اكزومبل ديال المارشانديز، غير اكزومبل. كنقدروا مثلا نمشيو نتقداو السلعه، ناخذوا السلعه ديالنا ديال الاخر ديال العام. مثلا خدينا واحد كيف قلنا 10000 درهم ديال السلعه في مثلا لو 29 ولا لو 30. الشركه الاخرين فاش كيصيفطوا ليا مثلا السلعه كيصيفطوا ليا غير مثلا غير هكاك بوند ليفريزون ولا شي حاجه، باقي ما كيعطيونيش لا فاكتور، حيت انا ضروري خصني لا فاكتور اللي هي لا بياس جوستيفيكاتيف باش ندخل داكشي في الجورنال ديالي. لا فاكتور كيقول لي وانا غادي نصيفطها لك في لو 2 جونفي ولا مثلا لو 3 جونفي. هذا راه شحال بيناتهم؟ راه غير 3 ايام ولا 4 ايام، يعني راه ماشي بزاف. غير هو راه ما بقيتش انا في نفس العام، يعني راه وليت خديت المارشانديز في 2020 ولا فاكتور ما توصلنيش ل 2021، يعني لا كونطابيليزاسيون غادي نديرها حتى ل 2021. ولكن لا شارج امتى طرات؟ هذيك السلعه امتى جات عندي؟ راه جات في لاني 2000 في 2020. يعني دابا هنا فين كاين مشكل، هنا ما تحترمش ليا داك البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. الوغ شنو خاصني ندير؟ كندير لا ريغولاريزاسيون دي كونط دو برودوي اي شارج. بالنسبه لا ريغولاريزاسيون دي برودوي اي شارج كيكونوا عندي جوج ديال لي كا، يا اما كتكون داك لا شارج ولا البرودوي طراو هاد العام يعني لاني ان، ولا كونطابيليزاسيون غادي تكون حتى لاني ان بلس ان، ولا كيكون العكس كطرا لا كونطابيليزاسيون في لاني ان ولا رياليزاسيون ديالهم ديال لا شارج ولا البرودوي ما كطراش لاني ان بلس ان. نبداو مثلا بالبروميير كا. البروميير كا مثلا ناخذ عندنا لا كونطابيليزاسيون كاينه في لاني ان او لا رياليزاسيون كاينه في لاني ان بلس ان. ياك كيفاش؟ يعني جاتني لا بياس جوستيفيكاتيف، ها هي نقيدوها هنا، جاتني لا بياس جوستيفيكاتيف في لاني ان، يعني اون فاكتور واش ان دوكيومون اللي كيبين لي بانني راني خلصت كونطابيليزيتو في لاني ان. ولكن ديك لا شارج ولا البرودوي ما غادي طرا حتى لاني ان بلس ان، يا اما كامله ولا غير واحد الجزء منها ما غادي يطرا حتى لاني ان بلس ان. ديك الساعه كيتخربق ليا البرانسيب. اشنو كيخصني ندير ريغولاريزاسيون ديالها. نعطيوها واحد ليكزومبل، مثلا اون اسيورونس، ياك واحد لاسيورونس خلصتها انايا ديال 3 موا، اسيورونس ديال 3 موا. هذيك لاسيورونس ديال 3 موا مثلا غادي تشد ليا، خلصتها انا في شهر 11، هو خلصتها مثلا لو 1 11. الا خلصت لو 11 ومثلا غتشد ليا 3 موا، يعني غادي تشد ليا شهر 11 وشهر 12 وشهر 1. هنا كتبان عاديه ما كاين حتى شي مشكل، حيت غادي تشد ليا غير 3 شهور راه ماشي مشكل. غير هو في لا كونطابيليتي عندنا مشكل. علاش؟ حيت هنا راه انتقلنا من عام لعام اخر، هنا راه في لاني ان وهنا في لاني ان بلس ان. ياك دابا هنا امتى انا درت لا كونطابيليزاسيون؟ لاسيورونس حنا عارفين فاش كنمشيو مثلا عند الناس ديال لاسيورونس وهذا كنخلصوها في البلاصه فاش كنعطيوهم فلوس، كيعطوني واحد الورقه راني مخلص انا لاسيورونس. هذه كتسمي بياس جوستيفيكاتيف، هي اللي غادا تخليني نبدا نديرها في الجورنال ديالي. يعني لا ها هي عندنا لا بياس جوستيفيكاتيف عندنا في لاني ان. واخا دابا هنا كيفاش غادي نديتيكتي البروبليم؟ واش عندي انا ان بروبليم؟ وكيفاش غادي نعرف شنو هو الجورنال اللي غادي ندير؟
هنا اول حاجه كيف قلنا خصنا نلقاو المشكل. هذاك المشكل هو اول ايطاب خاصني نلقى باش ديك الساعه نعرف تجيني لي جورنو يجوني ديك الساعه موراها ساهل. هنا لا بيان جوستيفيكاتيف يعني لا كونطابيليزاسيون كاينه في لاني ان ياك، ولا كونسوماسيون ديال هذيك لاسيورونس راه غادا طرا في شهر 11 وشهر 12 وشهر 1. شهر 11 وشهر 12 راه لا كونسوماسيون ديال هذيك لا شارج كاينه في نفس العام اللي طرات فيه لا كونطابيليزاسيون. يعني البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس كيقول لك ان لا شارج ولا برودوي اللي طراو في واحد العام خاصهم يتكونطابيليزاو في نفس داك العام. هنا هي طرات شهر 11 وشهر 12 لا كونسوماسيون ديال ديك لا شارج في لاني ان راه طراو في نفس العام ديال الكونطابيليزاسيون ديالها. غير هو عندي مشكل فاش في شهر 1. هاد شهر 1 لا كونسوماسيون ديال هذيك الباغ ديال لاسيورونس اللي بقات ليا تكونسومات في ان بلس 1، ولكن لا كونطابيليزاسيون ديالها كاينه في ان. هنا كاين مشكل، يعني ما كاينينش بجوجهم لا كونطابيليزاسيون لا رياليزاسيون في نفس العام. يعني هنا كيخصني ندير واحد الجورنال اللي غادي ندير به لا ريغولاريزاسيون باش يبقى عندي ديك الساعه السي بي سي ديالي مقاد. اشنو كنديرو الا كانت عندي لا كونطابيليزاسيون في لاني ان ولا رياليزاسيون تاع لاني ان بلس 1 سواء توتال ولا بارسيال، اشنو كيكون عندي كنسميوها يا اما اون شارج كونستاتي دافونس ولا كنسميوها برودوي كونستاتي دافونس. شارج كونستاتي دافونس راه غير الترجمه بالدارجه راه غادي تبان لك. كونستاتي دافونس يعني اون لا كونطابيليزي دافونس، كونطابيليزيناها قبل ما يجي الوقت ديالها. مثلا هاد البارتي هاد الشهر هذا حنا راه كونطابيليزيناه في لاني ان قبل ما تجي الوقت ديالو، حيت هو غادي تكونسوما حتى لاني ان بلس 1. نديرو فيه حتى هو نديرو فيه ان اكزومبل. هاد لاسيورونس نعطيوها مثلا اون فالور ديال 1200 درهم ياك، غنعطيوها 1200 درهم. حنا في لاسيورونس خلصنا 1200 درهم. هاد 1200 درهم ديالاش؟ راه ديال 3 شهور وطرا لينا هاد المشكل هذا. يعني شنو الجورنال اللي غادي نقدروا نديرو وكيفاش غادي نديرو؟ دابا انا كندوي في الكاغير ديال شارج كونستاتي دافونس و برودوي كونستاتي دافونس. اول حاجه كيخصني نعرف هذاك الكا واش سي اون شارج ولا ان برودوي. حنا عارفين ان شارج و برودوي، اون شارج هو انت كتخرج فلوس و برودوي هو انت كتدخل فلوس. يعني لي شارج بصفه عامه هو اي حاجه لونتربريز كتخرج فيها فلوس. شريتي السلعه كتخلص فلوس، خلصتي الماء والدوره كتخلص فلوس، خلصتي لاسيرونسي كتخرج فلوس، خلصتي لي سالاريي تا كتخرج فلوس، خلصتي لي زانتيري دان لومبران تا ما كتخرج فلوس. هادو كاملين كتسمى خرجتي الفلوس. خلصتي الكرا ديال شي محل تا هو راه خرجتي الفلوس. عندنا العكس ديالها اللي هما لي برودوي الا بعتي السلعه راك دخلتي الفلوس. كان ماغازان ديالك انت وكاريه لشي واحد هو غيعطيك الفلوس كيتسمى حتى هو برودوي، دخلتي الفلوس. كنتي انت مسلف الفلوس لشي واحد وهو اللي غادي يعطيك لي زانتيري، يعني غتاخد انت لي زانتيري دخلتي الفلوس، هذاك حتى هو برودوي. يعني في هاد لي كا في هاد الدرس هذا غادي نلقاو دي كا بحال هكايا. اول حاجه خاصك دير هو ديتيكتي واش سي اون شارج ولا ان برودوي. ديما شارج انت اللي كتخرج الفلوس و برودوي انت اللي كتدخل الفلوس. في هاد لو كا ديال لي زاسيورونس، لاسيورونس حنا عارفين اننا حنا اللي كنخلصوا الفلوس، راه ما كايناش اسيورونسيه غادا تخلصك. فاش كتمشي عندهم كتقول لهم السلام انا بغيت نخلص لاسيورونس، كتجبد فلوس وكتعطيها لهم. يعني هذا اوتوماتيكمون شنو هو راه سي اون شارج. مزيان، يعني هنا غادا تقدر تكون شارج كونستاتي دافونس. علاش؟ حيت عندنا لا كونطابيليزاسيون في لاني ان ولا رياليزاسيون، يعني هاد الشهر هذا كاين حتى لاني ان بلس 1. يعني هذاك احترم ليا كاع القوانين ديالي. يعني لا كونطابيليزاسيون في ان، رياليزاسيون في ان بلس 1 و سي اون شارج. يعني هذا راه شارج كونستاتي دافونس. اون فوا كنعرفوها راه شارج كونستاتي دافونس كيخصني ندير واحد الجورنال ديالي. هاد الجورنال شنو كيكون فيه؟ كتكون فيه هنا في الديبي 34 اللي هي شارج كونستاتي دافونس ياك. وفي الكريدي اش كنديرو في الكريدي؟ في الكريدي كنديرو لو كونط كونسيرني. مثلا هنا كيف قلنا اسيورونس، يعني غادي نمشيو لكلاس دي شارج 61 وغادي نحطو بريم داسيورونس. غنحطو بريم داسيورونس ياك. صافي غادي نشدو الجورنال ديالي هنايا. هنا دائما عندنا لو 31 ان. هنا نقدروا نكتبو غير بريم داسيورونس كونستاتي دافونس.
prime d'assurance constatée d'avance. دابا بقات لي حاجه وحده في المونطون. دابا الا شدينا 1200 درهم وحطيناها هنا راه اي لوجيك، يعني بحال الا شدينا 1200 درهم وقلنا لها راه كامله خاصها تكونطابيليزي حتى العام الجاي، وهي راه لا. اشنو كاين؟ هو راه هاد 1200 راه ديال 3 شهور، شهرين منها راه طراو في نفس العام ديال لاني ان، يعني شهرين منها راه ما خالق ليا لا مشكل لا والو. اشنو اللي خالق ليا مشكل؟ هو هاد الشهر اللي هو شهر واحد، يعني هاد الشهر واحد هذا هو اللي غادي نخدم به انا في هاد الكا. يعني كيفاش غادي ندير ليه؟ سهله، غناخد 1200 غادي نقسمها على 3 شهور اللي هو شهر 11 12 و1 غادي تعطينا 400 درهم. 400 درهم كل شهر، يعني لا كونسوماسيون ديال لا شارج ديال شهر واحد لا فالور ديالها هي 400 درهم. يعني حنا داكشي كامل اللي غادي نخدمو به غنخدمو غير ب 400 درهم. هي غادي نحطو هنا 400 وهنا حتى هي غادي نحطو 400. هذا هو الجورنال ديالنا. ناخدو ان دوزيام اكزومبل، مثلا هنا لو 30/12 ان عندنا فونت دو مارشونديز 6000 درهم تي دي سي، بعنا السلعه لواحد الكليون ديالنا، غير هو مع الضغط ديال الاخر ديال العام والناس بزاف كيتقداو ما قدرناش نليفري ليه السلعه ديالو. صوبنا ليه ديجا لا فاكتور تريتيناها، قلنا ليه هاتها هكا لا فاكتور ديالك، هاي السلعه ديالك راه غتوصلك النوبه راه غادا تجي عندك، ما تخافش ما كاين حتى شي مشكل. هنا اشنو طرا؟ حنا صوبنا ديجا لا بياس جوستيفيكاتيف، يعني صوبنا ديك لا فاكتور عطيناها للكليون ديالنا، و لا مارشونديز ما غادا توصل ليه تل العام الجاي تل جونفي. يعني في هاد لو كا شنو كيكون عندنا؟ كتولي عندنا لا كونطابيليزاسيون كاينه في لاني ان، ولا رياليزاسيون ديال داك البرودوي ما كاين حتى العام الجاي. ها هو هنا كيف قلنا هنا راه عندنا فونت دو مارشونديز، الا بعت انا المارشونديز يعني راني دخلت فلوس، الا دخلت فلوس كيتسمى ان برودوي. عاد باش ليطاب الثانيه عندنا لا كونطابيليزاسيون في لاني ان، حيت حنا كنا عطيناه لا فاكتور ولكن السلعه ما غادي نصيفطوها ليه حتى جونفي، يعني ولينا في لا رياليزاسيون تاع لاني ان بلس ان. يعني هنا شنو عندنا ان برودوي كونستاتي دافونس، اون كونستاتي هذاك لو برودوي في هذا العام، ولكن راه باقي كاع ما صيفطناه لمولاه، يعني كيتسمى برودوي كونستاتي دافونس. الجورنال ديالو حتى هو اشنو كنديرو؟ ها هو جورنال بحال هذا، غير هو اشنو كيكون فيه العكس، يعني كيطلع البرودوي هنايا عندنا هو 7111 فونت دو مارشانديز، وفي الكريدي كيكون عندنا 4491 برودوي كونستاتي دافونس. هنا بقات لينا حاجه وحده اللي هو لو مونطون. واحد الحاجه هو ان لي شارج كونستاتي دافونس ولا لي برودوي كونستاتي دافونس دائما كنخدموهم بلوغ تاكس، ديما كنخدموهم بلوغ تاكس، ما داخلاش فيهم تي في ا. هنا عندنا 6000 درهم تي تي سي، بغينا نردوها اور تاكس، غنديرو لها ديفيزي بار 1 تي في ا، غادي تعطينا 5000 درهم. هي اللي غادي نحطو هنا 5000 في الديبي، وعندنا 5000 درهم في الكريدي. مراجعه خفيفه لهادشي ديال تي في ا. الا كنا بغينا ندوزو لور تاكس كنديرو تي تي سي ديفيزي بار 1 تي في ا، ولكن ديك تي في ا باش كنحطوها هنايا راه كنحطو غير هاد 20 بلا داك البورسونتاج. وإلا كنا بغينا نردوها تي تي سي كنديرو لور تاكس فوا 1 تي في ا. ندوزو دابا لدوزيام كا. دوزيام كا اللي كتكون فيه لا رياليزاسيون في لاني ان ولا كونطابيليزاسيون تال العام الجاي. هاد الكا الاولاني كنا دوينا فيه، قلنا سي اون شارج ولا ان برودوي كونستاتي دافونس. اما هاد الثاني هذا اشنو كيطرا؟ كتكون طرات لا رياليزاسيون، يعني مثلا نعطيو حنا اكزومبل، عندنا مثلا اشا دو مارشونديز، ها هو نقدروا نديروها، ها هو اشا دو مارشونديز مثلا دو فالور دو 12000 درهم تي تي سي، ياك دونك لا تي في ا 20%. شرينا مثلا هاد المارشونديز نديرو لها مثلا لو 30/12 لاني ان. شرينا المارشونديز، الفورنيسور ديالنا صيفط لينا هاد المارشونديز هادي، ولكن قالك لا فاكتور انا غادي نجيبها لكم في لو 2 جونفي، عاد باش نجيب لكم لا فاكتور. هنا اشنو طرا؟ لا شارج اللي هي اشا د مارشونديز راه طرات في لاني ان، يعني هما صيفطوا لي السلعه، ملي صيفطوا لي السلعه يعني راني رياليزيت هذيك لا شارج، جو لي كونسومي، خديت السلعه ديالي. لا بياس جوستيفيكاتيف امتى غتوصلني؟ حتى لو 2 جونفي، يعني هذيك لا بياس جوستيفيكاتيف غادي تكون عندي حتى لاني ان بلس ان. يعني هنا شنو ولا العكس ديال داكشي اللي طرا عندي في الاول. هادي شنو كتسمى الا طرا لي هذاك؟ هذا كتكون يا اما الا كانت شارج كتسمى شارج ا بيي ولا ان برودوي ا ريسيفوار.
كتسمى اما شارج ابيي، يعني جي كونسومي هذاك لا شارج، ولكن ابيي جو لي با بيي دابا، جو في لا بيي امتى مثلا لاني بروشين. و البرودوي نفس الديكور تا هو، لو برودوي راه جو لي رياليزي هاد العام هذا، ولكن ما غادي ناخذ الفلوس ديالو تا لاني بروشين. هنا تا هو راه عندهم ان جورنال ديالو، يعني مثلا هنا تا هو راه بحال كيف خدمنا في الاول، خاصنا نديتيكتيها واش سي اون شارج ولا برودوي. هنا عندنا اشا، انا شريت السلعه يعني راه خرجت فلوس، الا خرجت فلوس كتسمى اون شارج، يعني حنا عرفنا اون شارج. ثاني حاجه هادي راه اشنو طرات لي هاد السلعه اللي راه جبتها انا هاد العام ياك، وانتوما ما تخافوش راه ماشي كاع لكم بحال هكايا، انا حيت غير كنشرح. اما هما في ليكا راه كيشرحوا لك، كيقولوا لك راه وصلتك السلعه هي الاولى ولا فاكتور ما غاديش توصلك العام الجاي، داكشي كامل هما كيشرحوه. هنا قلنا السلعه راه شريتها هاد العام وصلتني، ولكن لا فاكتور ما غادي يجيبوها ليا حتى لو 2 جونفي، يعني حتى لاني بروشين، يعني لا رياليزاسيون ديال ديك لا شارج طرات في لاني ان، اما لا كونطابيليزاسيون غادا طرات لاني ان بلس ان، او سي اون شارج. يعني هنا كنقولوا سي اون شارج ا بي. في شارج ا بي اشنو كنديرو الجورنال ديالنا في الديبي، كنحطو لا شارج عاديه كيف ما طرات. يعني مثلا في هاد الكا عندي اشا د مارشونديز في لا كونطابيليتي عادي، فاش كنصوب انايا الجورنال ديالي في اشا د مارشونديز شنو كندير اشا د مارشونديز في الديبي، كندير ايطا تي في ا ريكوبيرابل، وفي الكريدي كندير المود دو بايمون، سواء كان اكريدي كندير فورنيسور، كتخلص باغ فيرمون بونكير ولا هذا كندير بونك وبقات غادا. هنا في هاد الكا حتى هو هادشي اللي غادي ندير في الديبي. انا شريت مارشونديز، غادي ندير هنايا 6111 اشا دو مارشونديز، غادي ندير 34,55 ايطا تي في ا ريكوبيرابل ياك. غير هو في الكريدي بقى لي المود دو بايمون، يعني ميمكنش لي هنا نحط فورنيسور ولا نحط بونك ولا نحط كاس ولا شي حاجه وانا ما عارفش المود دو بايمون ديالي. علاش؟ حيت خاصها لي لا بياس جوستيفيكاتيف. امتى غتكون لا بياس جوستيفيكاتيف؟ حتى لاني بروشين. اشنو كيخصني نحط؟ كيخصني نحط ان كونط بروفيزوار، واحد الكونط بروفيزوار بما العام الجاي توصلني ديك الساعه، توصلني لا فاكتور، وديك الساعه غادي نحطها هنايا ماشي مشكل. الكونط بروفيزوار عندنا بزاف، انا غادي نخليهم لكم هنا غادي يبانوا ولا. اوكي هنا نشرحوا هادشي هذا دغيا. هنا بالنسبه لي شارج ا بي غنبداو بلي شارج ا بي هما الاولين عاد باش لي برودوي ريسيفوار. بالنسبه لي شارج في الديبي كنحطوا لو كونط دو شارج كونسيرني، يعني على حسب ديك لا شارج اللي عندنا. مثلا عندنا اشا د مارشونديز راه غادي نمشيو غادي نحطوا 6111 اشا د مارشونديز. كانت عندنا مثلا المهم شي حاجه اخرى، مثلا عندنا لي زانتيري غادي نحطوا 6311 ديال الكونت كونسيرني ديال لي زانتيري دي زومبران. وموراها كنديرو تي في عاود ما كنحطوا ايطا تي في ريكوبيرابل اللي هي 34,55. غادي نبدلو غير هذيك الخمسه الاخرى غنبدلوها ب8 غتولي 34,58 ايطا اوتر كونت ديبيتور. بالنسبه للكريدي كنحطوا لي كونت بروفيزوار اللي كنا دوينا عليهم. نتوما بالنسبه لكم دابا في الوطني غادي تخدموا بثلاثه اللي هما كنخدموا بهم بزاف، اللي هو 4417 فورنيسور فاكتور نون بارفونو. هذا كنخدموا به فاش ما كتكونش عندنا اون فاكتور، فاش كيقولوا لك ابسونس دو فاكتور. 4437 شارج دو بيرسونيل ا بي، الا دواو لينا على شي حاجه عندها علاقه مع لي سالاريي، الا كانوا لي سالاريي ديالنا باقي ما صوبناش لهم بولتان دو بي ولا شي حاجه، ولا باقي ما تريتيناش لي سالير هما تخلصوا، ولكن هذوك لي سالير حنا باقي ما دخلناهمش في الجورنال وهذا. الوغ الكونط بروفيزوار اللي كنخدموا به هو 4437. بالنسبه لي زانتيري اللي عطاونا ان كا ديال لي زانتيري كناخذوا 4493 انتيري كوريو اي نون ايشو ا بي. هنا موراها كندوزو للغيستورن، يعني غابي روميز غيستورن. هادو شنو هما؟ فاش كتكون عندنا واحد ريدكسيون كوميرسيال اللي انا اللي كنعطيها للكليان ديالي راني كتحسب ليا بحال اون شارج. يعني انا عطيت غيستورن الكليان ديالي راه سيون شارج بالنسبه ليا. الا كانوا عطاوني واحد الكا فيه غيستورن وقال لك دوني او كليون، يعني راه انا هو الفورنيسور عطيتها للكليون ولا سيون شارج. يعني الكونط الجورنال اللي كندير بصفه عامه في الديبي كندير 7129 غابي ريميز ريستورن اكوردي بار لونتربريز. كندير ايطا اوتر كونت كريديتور 4458، وفي الكريدي كندير 4427 غابي ريميز ريستورن ا اكوردي افوار ا ايتابلير. بالنسبه للبرودوي ريسيفوار كنديروا العكس، في الديبي كنحطوا الكونت بروفيزوار وفي الكريدي كنحطوا البرودوي كونسيرني.
بالنسبه لي كونطا ديبيتي كنخدمو ب 3427 كليون فاكتور اتابليغ. هاد الكونط امتى كنستعملوه؟ الا قالوا لي حتى هويا ابسونس دو فاكتور، الا ما كانش عندي اون فاكتور هو فاش كنستعملو. سينون كنقدر نخدم ب 3493 انتيري كوري نون ايشو ابيرسيفوار. الا كنت انا اللي مسلف شي واحد، يعني انا سلفتو عطيت ان بري مثلا ان بيرسونيل ولا شي حاجه و خصو يعطيني لي زانتيري ديالي، الوغ غادي نخدم بهاد الكونط هدايا بروفيسوار. وفي الكريدي كنحط الكونط دو برودوي كونسيرني كيبدا بكلاس 7 يعني على حسب اش من برودوي درت. و تي في عوض ما نحط ايتا اوتر ايتا تي في فاكتوري كنحط ايتا اوتر كونط كريديتور اللي هو 4458. بالنسبه للريستورن هنا الا قالوا لك لا غابي ولا غوميز ولا ريستورن، الا قال لك اون ريستورن عطاها لك الفورنيسور ديالك يعني انت هو الكليون. يعني قال لك مثلا ريستورن reçu de la faveur de notre fournisseur، يعني هنا كيخصنا نديرو واحد الجورنال في الديبي غادي نديرو 3417 غابي remise restaurant à obtenir avoir non encore reçu. وفي الكريدي كندير يا اما 6119 الا كانت عندي خديت واحد الغابي remise restaurant sur achat de marchandises، ولا 6129 الا خديت غابي ولا remise ولا restaurant sur achat de matières et fournitures. وبالنسبه للتي كنحط 3458 ايتا اوتر كونت ديبيتور. الكونت بروفيزوار اللي غناخدو هنا هو 4417 اللي هو فورنيسور فاكتور نون بارفونو، اللي هو فورنيسور فاكتور نون بارفونو، يعني باقي ما وصلتنيش لا فاكتور مع الفورنيسور ديالي. صافي بقات لي حاجه واحده اخرى من غيرها هما لي مونطون. في كلاس 6 ولا كلاس 7 دائما كنحطو لي مونطون كنحطوهم اور تاكس، ديما كنحطوهم في كلاس 6 ولا كلاس 7 كنحطو لي مونطون اور تاكس. يعني هذا تي تي سي خاصنا نردو اور تاكس، ها هو 12000 درهم ديفيزي بار 1 تي في ا هذا تعطيني 10000 درهم، هذا هو لور تاكس. غناخد لور تاكس ديالي اللي هو 10000 درهم غنحطو هنا ياك. موراها كنحط تي في ا. كيفاش كنديرو تي في ا؟ عندنا تي تي سي كيساوي لور تاكس بلس تي في ا ياك. و تي في ا شناهي؟ هي لور تاكس فوا البورسونتاج ديال تي في ا. يعني هنا عندي جوج طرق، يا اما نشد 10000 درهم نضربها في 20% غادي تعطيني 2000 هي اللي غادي نحط هنا، ولا ناخد تي تي سي اللي هو 12000 درهم نقص منه لور تاكس اللي هو 10000 درهم وغيعطيني 2000 حتى هو ديال تي في ا. وهنا في الكريدي في الكونت بروفيزوار غادي نحط 12000 درهم. وهنا نقدر ندير مارشونديز ابي نديرها في الليبيل ديالي. واخا ناخدو هنايا ناخدو ان اكزومبل. قال لك la consommation d'électricité du mois de décembre 2009 est estimée à 10800 dirhams hors taxe, TVA au taux de 14%. La facture est attendue pour le mois de janvier 2010. دابا هنا كيف قلنا عندنا 3 زيتاب. الاولى خصنا نعرفوا واش سي اون شارج ولا ان برودوي. الثانيه هو خصنا نعرفوا امتى كاينه لا كونطابيليزاسيون، والثالثه خصنا نعرفوا امتى كاينه لا رياليزاسيون. بحال هذا شنو قال لك لا كونسوماسيون، يعني لا كونسوماسيون راه كندويو على لا رياليزاسيون امتى طرات. قال لك لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي. دابا هنا غير في هاد جوج كلمات هادو راه عطاونا واحد المعلومه كبيره اللي هي لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي. حنا اون كونسوم ديليكتريسيتي، يعني راه كنخلصوا هذيك الالكتريسيتي كنخرجوا فلوس، يعني هنا كتسمى اون شارج. انا لقيت المعلومه الاولى يعني سي اون شارج. لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي دو موا ديسمبر 2009 اون لا كونسومي كون في لاني ان، حيت هو قال لك في لاني 2009 يعني كونسومينا الالكتريسيتي في لاني 2009، يعني عندنا لا رياليزاسيون في لاني ان. قال لك استيمé à 10800 dirhams hors taxe, TVA au taux de 14%. La facture est attendue pour le mois de janvier 2010. La facture ما توصلنيش l'année n plus 1، يعني لا كونطابيليزاسيون امتى غتكون؟ ما غتكون حتى l'année n plus 1. يعني هنا عندنا اون شارج وعندنا لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي في لاني ان، ولا كونطابيليزاسيون ما غاديش تكون حتى لاني ان بلس 1، يعني هنا غادي تكون شارج، غتكون اون شارج ا بي. مزيان.
في لا شارج ابي اشنو كنديرو؟ قلنا كنحطو لا شارج ديالنا عاديه هي و تي في ا، وفي الكريدي كنحطو ان كونط بروفيزوار. نبدا. هنا عندنا لو 31 12 2009. موراها عندنا لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي. الا مشينا قلبنا في بلان كونطابل غادي نمشيو لاشا كونسومي دو ماتيريال فورنيتور، غادي نزيدو نهبطو غادي نلقاو اشا نون ستوكابل، وغادي نلقاو اشا نون ستوكابل دو ماتيريال فورنيتور او électricité 61 251 achat de fourniture non stockable او électricité. ياك هذا هو الكونت اللي غادي نخدمو به، هذه هي لا شارج. ثاني حاجه كندوزو للتي في ا. تي في ا غادي نديرو 34. قبيله فاش كنا درنا داك الجورنال درنا 34 55. هو فاش كنخدمو بريغولاريزاسيون دي برودوي اي شارج كتكون عندنا 34 58، يعني عوض ديك الخمسه كتولي 8. اشنو كتبدل؟ عوض ايتا تي في ريكوبيرابل كتولي ايتا اوتر كونت ديبيتور. ايتا اوتر كونت ايتا اوتر كونت ديبيتور. بقات لي حاجه وحده في الكريدي. المهم انا عاوتاني في هذا الكا، يعني شنو غادي نديرو في الكونت بروفيزوار؟ غادي نديرو 44 17. هذا الكونت ديال 44 17 اللي هو فورنيسور فاكتور نون بارفونو، امتى كنستعملوه؟ دائما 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 كنستعملوه فاش تكون عندنا ابسونس دو فاكتور. الا ما كانتش عندي فاكتور هادشي باش كنخدم، ولكن خصو يكون اون شارج، حيت الا كان برودوي ديك الساعه كيتبدل ما كيبقاش 44 17 كيولي 34 27. هنا اش غادي نديرو؟ غادي نحطو 44 17 ديالنا اللي هي فورنيسور فاكتور نون بارفونو. ياك دابا كيف العاده بقى لي لي مونطون. هنا شنو عطينا؟ عطينا همايا 10800 درهم، عطينا 10800 درهم اور تاكس. غادي نحطو 10800 درهم اور تاكس. قلنا دائما لور تاكس كيكون فاش في لا كلاس 6 ولا كلاس 7. هذيك 10800 درهم اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نردوها، خصنا نحسبو لها التي في ديالها. الا ناخدو 10800 درهم غادي نضربوها فوق 14، نضربوها فوق 14%، غادي تخرج لينا 1512. الا غادي نحطو هنايا 1512. هنا نجمعو بجوج، هذا زائد هذا غادي يعطينا ديك الساعه 12312. نعاودو نشرحو لكم. قالك هنايا لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي طرات في لاني ان في ديسمبر ديال 2009 ياك، ولا فاكتور ما توصلني حتى لجونفي ديال 2010. يعني لا رياليزاسيون طرات هاد العام ولا كونطابيليزاسيون غادا طرات العام الجاي، حيت ما عنديش لا بيان جوستيفيكاتيف. حاجه واحده اخرى هو الشارج ولا برودوي. لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي جي كونسومي د ليكتريسيتي، يعني انا اللي غادي نخلص داك الضوء الكتروني اللي غادي نخلصو كتسمى اون شارج، يعني شارج ا بي. في شارج ا بي كنحطو لا شارج في الديبي، كنحطو معاها التي في ديالها الا كانت تي في، وفي الكريدي كنحطو واحد من هادوك لي كونط بروفيزوار. ندوزو للدوزيام كا. الدوزيام كا قالك دي مارشانديز دو فالور دو 495000 درهم اور تاكس ont été enregistrés suivant la facture numéro 105. La livraison au client doit avoir lieu au début de janvier 2010. واخا نعاودوها. قالك دي مارشانديز دو فالور دو 495000 درهم ont été enregistrés. هنا فاش كندويو على enregistré راه هي comptabilisé. مفهوم؟ ils ont été comptabilisés suivant la facture numéro 105 ياك. قالك لا ليفريزون او كليون يعني غادي نليفريو الكليان ديالنا دو افوار ليو او ديبي دو جانفي 2010. يعني هنا اون اونجستري هذيك لا مارشانديز دابا اون لا كونطابيليزي دابا يعني في لاني 2009، ولكن السلعه ما غاتوصلو حتى لجانفي 2010. يعني لا كونطابيليزاسيون في لاني ان و لا رياليزاسيون حتى لاني ان بلس 1. يعني دابا راه هي اما اون شارج كونستاتي دافونس ولا ان برودوي كونستاتي دافونس، حيت السلعه راه باقي ما صيفطناهاش ليه، يعني ما غادا تصيفط حتى العام الجاي راني ان بلس 1. ولكن راه صوبنا ديجا صوبنا لا فاكتور، حيت درنا لا كونطابيليزاسيون لونجسترومون كيف قالوا درنا في لاني ان، يعني راه اما شارج كونستاتي دافونس ولا برودوي كونستاتي دافونس. انا شنو قالك؟ قالك لا ليفريزون او كليون. واخا لو كليون il représente quoi pour moi؟ واش اون سورس دارجون ولا انا اللي كنعطيه فلوس؟ الكليان انا كنبيع ليه، الا كنت كنبيع ليه الوغ حتى هو راه كيعطيني الفلوس. الا كان كيعطيني فلوس
يعني شنو هو؟ راه سي ان برودوي، يعني هنا كندويو على برودوي كونستاتي دافونس صافي. يعني هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نتريطيو الجورنال ديالنا في الديبي، كنحطو البرودوي اللي عندنا. هنا عندنا فونت دو مارشانديز 7111 فونت دو مارشانديز ياك. وفي الكريدي شنو غادي نديرو؟ 44 91 برودوي كونستاتي دافونس. بقى لينا المونطون هما عطاو ليا ديجا اور تاكس، وقلنا حنا في برودوي كونستاتي دافونس ولا شارج كونستاتي دافونس دائما كنخدمو غير بلور تاكس. يعني غادي ناخدو المونطون اللي هو 495,495 1000 درهم.